السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعرف على أغرب قصص الزواج. هنري الثامن وزوجاته الست. الملك هنري الثامن من ملوك إنجلترا العظام الذين خدموا بلادهم بإخلاص، ولكنه على الرغم من حبه لبلاده وعلى الرغم من التقدم الذي وصلت إليه إنجلترا في عهده، إلا أن الكتاب الذين تعرضوا لسيرة حياته وحتى الكتاب من أبناء جنسه لم يتعرضوا لحياته كملك لإنجلترا بقدر تعرضهم لحوادث زواجه وطلاقه وظلمه لزوجاته وغدره لهن. الملك هنري الثامن كان مغرم بتغيير زوجاته حتى بلغ عددهم 6، وقد كانت أولى زوجاته كاترين أراغون، وهي أسبانية الأصل، وكانت زوجة لأخيه الذي مات وهو في عنفوان شبابه. فلما تولى هنري الثامن الحكم رغب في الزواج من أرملة أخيه لأنه كان معجب بجمالها على الرغم من أنها كانت أكبر منه سنا، ولكنها فشلت في أن تلد له ولد ذكر يرث العرش من بعده، كما أنه شعر بالرغبة في التجديد. ووقع نظر الملك في ذلك الوقت على آن بولين، وكانت فتاة بارعة الجمال صغيرة السن، فأثرت قلبه لحسنها وخفتها. كانت آن من أسرة متواضعة، إلا أنها نظرا لجمالها عينت وظيفة شرف للأميرة ماري شقيقة الملك عند سفرها إلى فرنسا في عام 1514، ولما عادت في عام 1522 ذاعت شهرتها في دوائر البلاط الإنجليزي، وقد عرفت في ذلك الوقت بخفة الروح وحضور البديهة. ولما رأت أن الملك تعلق بها بدأت أطماعها العظيمة وصممت على أن تصبح ملكة إنجلترا، فرفضت بكل إباء وإصرار عروض الملكة الغير شريفة، وكانت كلما رفضت ازداد هو حبا وتعلقا بها. وكان أول ما فعله هنري الثامن من أجلها أنه أنعم على والدها بلقب سير. وفي ذلك الوقت كانت في إنجلترا نهضة نسوية قوية تهاجم نساء العهد السابق نصيرات الجمود والعادات القديمة مثيلات كاترين أراغون، وكان لهذه النهضة ألوانها المتعددة وأغراضها الجديدة المتطرفة وحرياتها المبتذلة. ولذلك شعر هنري وهو تحت تأثير ذلك الجو برغبة قوية تدفعه إلى التخلص من زوجته كاترين والزواج من الحسناء آن بولين. وكان الملك يطارد آن بولين في حجرات القصر وممراته وهو يشعر برغبة شديدة في البقاء معها، ولكن الفتاة كانت تبتعد وتهرب منه، ولذلك لم يجد حلا إلا الزواج منها. ولكن ما العمل والديانة الكاثوليكية تحرم الطلاق، فكيف يجد عذرا لطلب الطلاق من كاترين؟ ولكن لم يكن من الصعب على هنري الثامن الذي كان مدفوعا بغرامه القوي بآن بولين بأن يجد عذرا ليحق له طلب الطلاق، فأخذ يدعي أن ضميره يؤنبه لزواجه بكاترين أرملة أخيه بالرغم من تحريم الدين، وقال أنه يشك في أن شقيقه لم يرتاح لعقد مثل هذا الزواج، بل لا بد أن المسكين يتعذب في قبره وهو يرى زوجته المحبوبة قد تزوجت شقيقه، وكأن ضميره لم يستيقظ ليؤنبه على الزواج من أرملة شقيقه إلا بعد سنوات طويلة من هذا الزواج، وكأن ضميره لم يستيقظ إلا بعد أن رأى وهام حبا وعشقا بآن بولين. وتم طلاق الملك من زوجته الأولى كاترين في عام 1534 بعد أن عارضت البابوية في روما، فلم يهتم هنري لرفضها الطلاق. وأما بعد أن امتنعت عن المصادقة على الزواج الجديد لم يكن منه إلا أن أحدث انقلابا من أخطر الانقلابات التي انتابت المسيحية في أوروبا، فقد جعل أسقف كانتربري الإنجليزي يعقد الزواج الجديد، وفصل الكنيسة الإنجليزية عن كنيسة روما، وصار ملك إنجلترا منذ ذلك الوقت هو رأس الكنيسة، وكل ذلك من أجل عيون آن بولين الحسناء، وبسبب ظلم الملك هنري الثامن بكاترين عندما طلقها. فذلك الظلم جعل شكسبير الشاعر الخالد ينصفها في روايته الكبيرة عن الملك المزواج هنري الثامن، فرسمها على أحسن صورة للمرأة والزوجة الكاملة. وقد قال شكسبير: وقد بلغ من طيبة قلب كاترين بأن سامحته هي على فراش الموت ذلك الرجل الذي خان عهدها دون أن تلحق به أي أذى، فكتبت إليه تقول له وهي تودعه: إنني لا أزال أحبك أكثر من أي شيء آخر في الحياة. وتم زواج هنري الثامن من آن بولين، وارتقت إلى مقام كاترين فصارت الملكة، وقد كان سريا في بادئ الأمر،
وقد تم الزواج في أوائل يناير عام 1533، ولكن بعد ذلك أعلن الزواج، وتكون خطابات الملك إليها مجموعة من أبدع خطابات الغرام التي تبادلها ملك مع حبيبته، وأنجبت له في شهر سبتمبر الأميرة إليزابيث التي ارتقت عرش إنجلترا فيما بعد. إلا أن هنري الذي كان مهووسا إلى التجديد والتغيير ما لبث أن سئم آن بولين، كما أن خفتها لم تكن تروقه بالمرة، ولم يكن يلتمس لها العذر بسبب صغر سنها، بالإضافة إلى أنه غضب عليها لما لاحظ أنها لم تشعر حتى بأقل تأثر عندما عرفت بوفاة الملكة السابقة كاترين أراغون. وفي إحدى الحفلات لاحظ الملك هنري الثامن أن سير هنري نوريس يتقرب من آن بولين ويبدي لها إعجابا بريئا، فانفجر غضبه وأمر بإرسالها إلى برج لندن في اليوم التالي استعدادا لمحاكمتها بتهمة الخيانة، وقد أمر بتأليف مجلس خاص من 24 لورد انعقد وقرر إدانتها وحكم بموتها، وقد نفذت فيها العقوبة. وبعد موتها تزوج من جين سيمور، وعاش الملك هادئا قانعا إلى جانب جين سيمور التي أفلحت في أن ترزقه بولد أطلق عليه اسم إدوارد، وقد فرح بمولده فرحا عظيما. والظاهر أن الله أراد أن ينقذ جين سيمور من هنري الثامن قبل أن يغدر بها كما غدر من قبل بكاترين وآن بولين، فماتت المسكينة بعد مولد الطفل بأسبوع واحد. وكتب الملك في ذلك يقول: وكأن الله أبى إلا أن يمزج سعادتي بالحزن على من كانت السبب في منح هذه السعادة. فهل كان يشعر بالأسف حقا على وفاة جين سيمور؟ ولكن عواطفه المتقلبة تجعلنا نشك في صدق هذه العبارة. ولم يسرع الملك بعد وفاة جين سيمور بالزواج كما جرت عادته بذلك، ولكنه ظل شهورا يعيش وحده حتى ظن الناس أنه قد زهد الزواج واكتفى ب3 زوجات، ولكنهم كانوا على خطأ، إذ أنه ما لبث أن تزوج بآن كليفز بعد أن رأى صورة لها من ريشة أحد المصورين المشهورين، ولكنه لم يكن سعيدا إلى جانب آن كليفز منذ بداية زواجه منها، فأمر هنري الثامن بإلغاء زواجه من آن كليفز، ولكنه عفى عنها فلم يقدمها للمحاكمة، إذ لم يكن الذنب ذنبها بل كان ذنب مستشاره، فأمر بقتله. أما آن كليفز فلم تأسف على هذا الطلاق الذي أعاد إليها حريتها، فاستأنفت حياة البذخ والإسراف والعبث دون أن تهتم لشيء. أما الزوجة الخامسة فكانت كاترين هوارد، ولما تزوجها الملك في عام 1540 كانت لا تزال في 20 من عمرها، وكانت متصلة قبل زواجها من الملك ببعض الشبان، إلا أن هنري الثامن لم يغفر لها ذلك، فما وصل إلى علمه أنها كانت على اتصال قديم بأحد الشبان حتى أمر بقتلها في عام 1542، أي بعد عامين من زواجها. ودافعت المسكينة عن نفسها فقالت أنها أخلصت للملك منذ أن زفت إليه، وليس من حقه أن يسألها عن شيء مضى، إلا أن الملك لم يأخذ بدفاعها هذا، فأمر بقتل جميع الذين جاء ذكرهم فيما روي عنها وعن غرامياتها. وكان هنري الثاني قد تقدم في السن لما اختار كاثرين بار زوجة سادسة له، وقد تخيرها صغيرة السن أيضا، وكانت ماهرة وتتمتع بكثير من الدهاء، فقد كانت تعامله معاملة الأم لطفلها الصغير حتى اطمأن لها، وقد نجحت بسياستها هذه في أن تعيش بعد موته، فقد كانت هي الوحيدة التي تمكنت من ذلك من بين زوجاته. ورغم ذلك يقال أنه في يوم من الأيام حاول الغدر بها فأمر بإرسالها إلى السجن، ولكنه في الوقت الذي كان يوقع فيه هذا القرار كانت هي قد هربت من القصر.